أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه يا أيها الإنسان إنك قادح إلى ربك قدحا فملاقيه. إنك كادح إلى ربك إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه إنك قادح إلى ربك كادح قدحا كادح إلى غنى नहीं होगा كادح كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فأما من أوتي كتابه بيمينه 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 فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى أهله مسرورا وين وينقلب إلى وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى أهله अच्छा खेल से नहीं पढ़ना مسرورا. जबर जेर पेश को खींच कर लम्बा नहीं नहीं. पढ़ते और झटका देकर नहीं पढ़ते वयंकलिबु इला आप पढ़ते वयंकलिबु इला वयंकलिबु इला अहलिही मसरूरा وينقلب إلى أهله कैसे पढ़ते हो مسرورا. दोबारा पढ़ो وينقلب إلى أهله वही مسرورا. वयंकलिबु इला वयंकलिबु इला बु इला बु इला गलत है
وينقلب إلى أهله مسرورا. إلى أهله مسرورا. إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. فأما من أوتي كتابه وراء ظهره. وراء ظهره. وراء ظهره. فسوف يدعو ثبورا. فسوف يدعو ثبورا. يدعو ثبورا. فسوف فسوف يدعو ثبورا. فسوف يدعو ثبورا. ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. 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 إنه ظن أن لن يحور. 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 بلى إن ربه كان به بصيرا. بلى إن ربه كان بصيرا. بلى إن ربه كان به بصيرا. بلى إن ربه كان بصيرا. كان به كان بص به. كان به بصيرا. अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت. وإذ وإذا الأرض مدت. وألقت ما فيها وتخلت. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. فأذنت لربها وحقت. يا أيها
أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا أيها يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك قدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه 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 فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى أهله مسرورا وينقلب إلى وينقلب إلى وينقلب إلى أهله مسرورا إلى أهله مسرورا إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا ويصلى سعيرا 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 إنه به مسرورا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى بلى إن ربه مت करे كان به بلى إن ربه بلى إن ربه كان بلى به إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه मत करे كان بلى إن ربه كان به بصيرا بصيرا بصيرا